معدة طفلك تؤلمه من السعال ويشعر بصدره ضيقا وضيقا. يعاني طفلك من سعال شديد أو سعال جاف أو سعال مع بلغم أو نزلة برد أو أنفك أو حلقك يؤلمك. قم بتحضير هذا الشراب الطبيعي 100% للتخلص من هذا السعال الرهيب. من فضلك قم بالتعليق لتخبرني من أي مدينة أنت ومشكلتك، وسأرسل لك وصفة مفيدة في الفيديو التالي. سنقطع برتقالة إلى نصفين، سنضعها على طبق ثم نضعها في الميكروويف أو على الموقد لمدة دقيقتين. سنتركها تسخن وسوف تطلق كل عصائرها، وبما أننا تركناها لمدة دقيقتين فسوف نأتي ونخرجها. سنقوم بعصر كل البرتقال مع ما لديك. يمكنك تركها تبرد قليلا. إذا لم يكن لديك عصارة برتقال دع البرتقال يبرد ثم عصره باليد. ستضيف إلى ذلك، نظرا لأنك قمت بالفعل بعصر عصير البرتقال، ستضيف حوالي ملعقة كبيرة من العسل. سيكون هذا الشراب طبيعيا وهو جيد جدا. حقنة واحدة فقط وسوف يتوقف سعال طفلك. سوف تقوم بخلطه جيدا وستعطيه ملعقة كبيرة كل ساعتين. ستجد أنه مع حوالي 3 ملاعق كبيرة تقرأها على مدار 6 ساعات ستشعر بالراحة من السعال الجاف والسعال المنتج وسيلان الأنف وألم الصدر. إنه جيد جدا.